سماح بدورها تسعى في كل الجهات لضمان كل ما يخص ديكور المنزل، بما أن الأمور بالورشة توشك على الدخول في مرحلة الطلاء، التزيين والتركيب. اسمع اسمع، هاوليك la cour، هنا ال pavé ديالك هيتش ان شاء الله. كاين هاد la cour، كاين cour واحدة اخرى تاع الدخلة، وكاين وحده من ثلاثة اسمع الاخرى صغيرة. لا la quantité بالك تكمل هذا وهذا، هادي والاخرى la cour والاخرى كيفاش؟ ممكن نخدموها plateforme finie. Plateforme finie c'est-à-dire Plateforme normale، Mais تكون finie، تكون رطبه، ما تكونش كيما نقولوا. ساهل بعدك نشوفوا لها كيفاش، parce que صغيرة déjà la base صغيرة. هنا c'est bon، هنا c'est bon مليح. السلعة درك تجي غدوه ان شاء الله تكون finie. À part سلعه ال niveau كدا مليح. لا niveau هنا كيما هذه لازمها شوية charge، نزيدوها شوية، لازمها شوية، تما نزيدو رمل، لازم شوية rempli. شحال لازم؟ شحال لازم؟ والله camion، camion شاكمان كبير. كاميون الهادية برك ولا الهادي والاخرى باش نديرو؟ لا هذه نديرو حساب واحد. لا هذه برك. Très bien. شحال تريح فيها اسماعيل؟ 4 سوايع. Sérieux؟ عنده 100%. السيف تاعو شرط عندك السيف. 8 ل 12 تكون finie. يا خلاص مليحة 4 سوايع ان شاء الله، سوايع هاي هيا على ربي معاك. ان شاء الله. كاميون تاع رمل تجي السلعة ونتكلوا على ربي. هيا هيا. هذيك.